غادي نشارك معكم التفاصيل ديال رحله جوية داخلية من كازا لوجده مع الخطوط الملكية المغربيه. وغادي نعاود لكم كيفاش دوزوا من الدرجة الاقتصادية لل business class درجه الاعمال. تذكره الطيران الذهاب كدير 500 درهم من كازا لوجده مع la RAM، خديتها من ال site ديالهم. l'avantage هو هذا ال prix كيكون fixe. نهار الرحلة مشيت لمطار محمد الخامس في كازا، تقدروا تمشيو له بال train، بالطاكسي ولا بالطوموبيل. الا جيتو 2 سوايع قبل فراه كافيه باش دوزوا على كاع المراحل. دزت على بوابه المراقبة الاولى اللي كاينه في الباب ديال المطار، قلبت على الرحلة ديالي في الشاشات، جوج المعلومات اللي مهمين: رقم التسجيل ورقم بوابه الاركاب. وراها مشيت ندير check-in ولا التسجيل، عطيتهم غير البطاقة الوطنيه، ماشي ضروري passeport الا كانت رحله داخليه. ومشيت لبوابه الاركاب اللي شوية بعيده، خاصكم تتبعوا مزيان العلامات باش ما تلفوش بحالي. دزت في بوابه المراقبة الثانية، كانت خاوية صراحه. موراها نقطة المراقبه، وموراها كتلقى راسك في البلاصة ديال الاركاب. وانا ماشي من الناس اللي كيشدوا الصف، سنيت تيخوا شويه، عاد مشيت عطيتهم التذكرة ديالي وهما يقولوا لي راه surclassيناك، يعني بدلوا لي المقعد ديالي من درجه اقتصادية لدرجة الاعمال. على ما فهمت لانه خاصهم يعمروا مقاعد ديال business class الا كانوا خاويين. وثانيا كيسبقوا الاعضاء ديال برنامج سفر فلاير، كنصحكم تسجلوا فيه راه فابور وكتجمعوا فيه.